يهدينا وينادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا. وقبل أن ننهي هذه الحلقة لا بد أن نتحدث عن قضية مهمة كثيرا ما تثار على أنها شبهة ويطعن عن طريقها في الإسلام في هذه القضية، وهي قضية المتزوجات. وهذه الشبهة نشأت من حديث أبي سعيد الخدري رضي الله عنه في سبايا أوطاس. والحديث عن هذا الحديث وهذه القضية من 3 أوجه: من ناحية صحة الحديث، ومن ناحية دلالة الحديث، ومن ناحية الاستشكال الذي وقع في أذهان البعض. أما من ناحية صحة الحديث فالحديث ليس متفقا على صحته، وإن رواه مسلم في صحيحه فالحديث تكلم عليه ابن حزم، وتكلم عليه كذلك الترمذي. ابن حزم ضعف الحديث وجعله منقطعا، يعني الحديث يروى عن قتادة عن أبي الخليل عن أبي علقمة عن أبي سعيد الخدري، هذا سند الحديث. وباختصار فإن ابن حزم يرى أن أبا الخليل لم يسمع الحديث من أبي علقمة، فالحديث منقطع. والحقيقة أن الحديث اختلف في ذكر أبي علقمة فيه بين أبي الخليل وبين أبي سعيد الخدري. فقتادة اختلف عنه في ذكر أبي علقمة، بعض الرواة ذكر أبا علقمة في حديثه عن قتادة وبعضهم لم يذكره، وهذه البعض يعتبرها زيادة ثقة فتقبل، لكن زيادة الثقة تقبل لو لم توجد قرينة أو قرائن أخرى تخالف هذا الرأي. فالحديث ثبت كذلك من طريق عثمان البتي وهو ثقة عن أبي الخليل عن أبي سعيد الخدري بدون ذكر أبي علقمة، فهذه الرواية الصحيحة المستقلة ترجح الرواية الثانية لقتادة بإسقاط ذكر أبي علقمة، فيكون الحديث عن أبي الخليل عن أبي سعيد وهو منقطع صراحة. وأسباب أخرى كذلك ليس المجال مجال التوسع في بيان ضعف الحديث. حتى الدارقطني عندما ذكر الاختلاف بين الرواة في هذه الرواية ورجح قول قتادة في ذكر أبي علقمة، عندما رجح ذلك لا يعني هذا أن الدارقطني كان يصحح الحديث، لأن أبا علقمة عند الدارقطني مجهول ليس معروفا عنده، فلا يعني هذا أنه صحح الحديث. لذلك فالذي أميل إليه والله أعلم هو قول ابن حزم بعدم صحة هذه الرواية. هذا من ناحية ثبوت الحديث أو عدم ثبوته. أما من جهة دلالة الحديث فإن الحديث يتحدث عن سبايا أوطاس، يعني عن إماء مشركات وثنيات، وجماهير أهل العلم على أنه لا يجوز وطء الوثنية. لهذا أكثر العلماء إنما تطرق لهذا الحديث فسره على أن هؤلاء الإماء أسلمنا، هؤلاء الإماء لا بد أن يكن قد أسلمنا، لأن لا نخالف قوله سبحانه وتعالى: ولا تنكحوا المشركات حتى يؤمن، ولا أمة مؤمنة خير من مشركة ولو أعجبتكم، فكيف يجوز أن يطأ أمة مشركة؟ فقالوا لا شك أن هؤلاء النسوة قد أسلمنا، والمعهود عن الصحابة أنهم ما كانوا يطؤون أمة
إلا أن تكون مسلمة. فالصحيح في هذه الرواية إن صحت أن هؤلاء الإماء دخلنا في الإسلام، وإذا دخلنا في الإسلام فإن الذي يفسخ العقد هو الإسلام، حتى غير الأمة لو كانت متزوجة وهي كافرة ثم أسلمت بإسلامها ينفسخ العقد بينها وبين زوجها، وليس الأمر مقتصرا على الاسترقاق. فالذي أحل هؤلاء الإماء إن صح الحديث الذي أحلهن هو إسلامهن وليس الاسترقاق. فالصحيح أن الاسترقاق، الصحيح من أقوال أهل العلم أن الاسترقاق لا يفسخ عقد النكاح. الاسترقاق لا يفسخ عقد النكاح، هذا هو الرأي الراجح والصحيح في هذه القضية. ومما يدل على ذلك ويشير إليه هو أنه حتى الرواية هذه إن صحت ففيها قوله، يقول في الرواية: هن حلال لكم إذا انقضت عدتهن. وكلمة العدة لا تطلق على الأمة، العدة تطلق إما على الزوجة إذا طلقت، أو إذا مات عنها زوجها، أو إذا فسخ عقد الزواج. إذا فسخ فهي المرأة تكون في عدة. أما الأمة فيسمى استبراء، انتظارها إلى أن تحيض ثم تنتهي الحيضة يسمى استبراء ولا يسمى عدة. فتسميتها عدة في الحديث إن صح هو دليل على أنها معتدة ليست مستبرأة، يعني ليست أمة فسخ عقد النكاح بسبب الاسترقاق فهي تستبرئ، بل هي معتدة، بمعنى أن الذي فسخ العقد بينها وبين زوجها هو غير الاسترقاق، وليس هناك شيء غير الإسلام هو الذي يفسخ هذا العقد، والله أعلم. أما الجانب الثالث الذي نتحدث عنه في هذه القضية وهي استشكال الرواية، استشكال القضية. لا أعلم ما الذي يستشكله الطاعنون في الإسلام من هذه الرواية، ما هي الإشكالية الأخلاقية في هذه القضية؟ حتى لو قلنا، سنفرض الآن أن الراجح هو أن الاسترقاق يفسخ عقد النكاح، وبالتالي يجوز لهذه الأمة بعد ذلك أن تتزوج أو أن تصبح سرية. حتى لو قلنا هذا الراجح، ولنقل به الآن تنزلا عند هذه القضية لنرى ما هي الإشكالية في هذه القضية. ما هي الإشكالية عندما تقرر دولة ما وفق مبادئ خاصة بها تقرر انفساخ عقد زواج معين بين الزوجين إن خالف مبادئها؟ ما هي الإشكالية عندما تقرر دولة أنها إن أسرت من المحاربين فإن عقد الزواج لا تعترف به هذه الدولة بين المتحاربين؟ ما هي الإشكالية في هذه القوانين؟ وأنا أعطيكم مثالا وأمثلة على ذلك حتى تتوضح المسألة أكثر. اليوم مثلا في هذا العصر عندما يذهب اللاجئون إلى الدول الغربية تحدث إشكالات في قضايا الزواج. فالغرب عموما كما هو معروف يحدد سنا معينة للزواج، لا يجيز الزواج دون هذا السن، يعتبره زواج القاصرات ولا يجيزه. فبعض اللاجئين عندما يذهبون إلى بعض الدول الغربية تحدث هذه الإشكالية إذا كان متزوجا من امرأة دون السن القانونية في هذه الدولة. فكثير من الدول الغربية تعتبر عقد الزواج هذا لاغيا، كأنه غير موجود، مفسوخ، لا تعترف به، لأنه كما تزعم لا يتوافق مع مبادئها، فتعتبر عقد الزواج هذا لاغيا.
ولا تعترف به، لا تعترف هذه الدول. وحدثت نقاشات كثيرة في هذه الدول بخصوص هذه القضية، فلا تعترف هي بهذه العقود، تعتبره ملغيا. وبالتالي فهذه المرأة المتزوجة في حكم الإسلام إن سولت لها نفسها في هذه الدولة وأرادت أن تتزوج من شخص آخر، فإن الدولة لا تمنع من ذلك، لأنها ليست متزوجة عندها، لأنها لا تعترف بعقد الزواج بينها وبين زوجها اللاجئ، وهذا طبعا لا يبيح لها الزواج. إن فعلته فهي زانية، هذا الزواج شرعي لا يجوز أن يفسخ، هذا في حكم الإسلام. لكن أنا أتحدث عن هذه الدول لا تعترف بهذه العقود، وبالتالي تعتبره عقدا ملغيا. فماذا يقول الطاعنون في الدول الغربية عندما لا تعترف ببعض أنكحة الزواج؟ كذلك من الإشكالات التي تحدث عندما يذهب اللاجئون وبعضهم متزوج من أكثر من امرأة، متزوج من 2 أو 3 أو 4، في هذه الدول الغربية لا يعترفون بتعدد الزوجات، وبالتالي لا يسجلون إلا زوجة واحدة. بقية النساء الزوجات لا يعترفون بزواجهن بهذا الرجل، وبالتالي العقد عندهم باطل غير معترف به. والمرأة هذه إن سولت لها نفسها وأرادت أن تتزوج فهذه الدولة لا تمنع من ذلك، لأنها عندها غير متزوجة لا تعترف بهذا العقد. فهل ترون أنتم الآن إشكالية أخلاقية عندما لا تعترف هذه الدول بهذه الأنكحة وهذا الزواج وهذه العقود، عندما تفصل المرأة عن زوجها بحجة أنها قاصر، وعندما تفصل الرجل عن زوجاته لأنها لا تعترف بتعدد الزوجات؟ هل تعتبرون أن في هذا إشكالا أخلاقيا؟ اسمعون صوتكم إذن، لكنك لا تسمعوا شيئا من ذلك، لأنهم سيقولون هذه أمور تخص هذه الدول، مسائل قانونية لا تتوافق مع مبادئها، فلها الحق في أن تفعل ذلك. كذلك نحن نقول إن هذه القضية إن فرضنا أن الاسترقاق يفسخ عقد الزوجين وإن تنزلنا لذلك، نقول هذه قضية لا تتوافق مع مبادئ الإسلام، وهذا قرار سيادي لا يحق لأحد أن يعترض عليه، وليس فيه أي إشكالية أخلاقية. إن كان ثمة إشكالية أخلاقية ففيما يفعله الغرب لا فيما يفعله الإسلام إن حدث ذلك، لأن الغرب يفعل ذلك مع لاجئين سلميين لجأوا إليهم ليسوا محاربين، ففي تفريق الرجال عن زوجاتهم وفي تفريق الأسرة عن بعضها إشكالية أخلاقية كبيرة من هذه الدول. أما الإسلام فلو قرر أن يفسخ هذا العقد بالاسترقاق فليس فيه إشكالية أخلاقية، لأنه قرر أن يفعل ذلك مع عدو جاء محاربا له، عدو جاء ليحارب، فقرر لو فرضنا قرر أن يعتبر عقد الزواج مفسوخا بين الطرفين لأنه محارب عدو، ليس ثمة إشكالية أخلاقية. الإشكالية الأخلاقية هي في استضعاف اللاجئين السلميين وتفريقهم عن زوجاتهم. كيف لو علمتم أن مجموعة من الفقهاء الذين قالوا بفسخ عقد الزواج بالاسترقاق عللوه باختلاف تباين الدارين، أن دار الحرب مختلفة عن دار الإسلام، فإذا كان الزوج في دار الحرب والمرأة في دار الإسلام فتباين الدارين قالوا هو السبب في فسخ هذا العقد. لماذا؟ قالوا لأنه لا يمكن لهذا الزوج أن يقوم بأداء حقوق الزوجية لهذه المرأة، لا في مسائل الاستمتاع
ولا في مسائل النفقة وغيرها، لأنها دولتان متحاربتان، والمرأة هذه قد تبقى لسنين طويلة 10 سنوات 20 سنة، وتبقى إلى أن تموت في دار الإسلام، وقد يبقى زوجها هناك. فكيف يمكن أن تقوم بين الطرفين العلاقة الزوجية؟ كيف تؤدى الحقوق الزوجية؟ فقالوا هذا التباين بين الدارين هو السبب في فسخ عقد النكاح. هذا حسب رأيهم، أي أنهم نظروا إلى جانب المرأة وراعوا حالتها، لم يجعلوه عقوبة لها، بل راعوا وضعيتها الجديدة الخاصة وحاجتها إلى التحصين في دار جديدة منفصلة انفصالا تاما عن دار الحرب والكفر. هذا حسب رأيهم المخالف للذي رجحناه، أن الاسترقاق لا يفسخ عقد النكاح، والله تعالى أعلم. هذا كله الذي ذكرناه وأطلنا فيه ببعض تفاصيله كله يؤكد ما ذكرناه في بداية هذه الحلقة، أن هذه العلاقة إنما شرعت في الإسلام لتحقيق التحصين والإعفاف للإماء في المجتمع. ثم ينبغي أن تعلم أن هذه الحلول كانت لمشكلة متحققة لشريحة كبيرة موجودة في المجتمع، ليس لشريحة هو الإسلام الذي أوجدها، بل إن زمن الاسترقاق في عهد النبي عليه الصلاة والسلام كما سنبين في حلقات هذه السلسلة، زمن الاسترقاق لم يكن أكثر من 3 سنوات. أكثر النساء التي سبيت واسترقت في عهد النبي عليه الصلاة والسلام أكثرهن رددن إلى أهليهن، لم يبق في أيدي المسلمين ربما إلا سبايا بني قريظة لا غيرهن. فهذه الحلول ليست لمشكلة أوجدها الإسلام، بل لمشكلة موجودة متحققة في المجتمع لشريحة موجودة قبل الإسلام موجودة في المجتمع. وفي النهاية، وحتى لا تضيع علينا تفاصيل هذه الحلقة، نلخص ما ذكرناه فيها بشكل سريع. الأول التنبيه على أن الذين يطعنون في الإسلام إنما يطعنون هم في كل علاقة وعقد شرعي رسمي قانوني، ويريدونها علاقة منفلتة. هم إنما يطعنون في كل طهر ونقاء. أخرجوا آل لوط من قريتكم إنهم أناس يتطهرون. ثم التأكيد على أن المقصد الشرعي من استرقاق النساء في الإسلام هو الاستخدام والاستعانة وليس الوطأ والاستمتاع، وأن عقد التسري إنما شرع في الإسلام لعلاج مشكلة كبيرة كانت منتشرة بين الإماء، وهي البغاء والفجور، وأنه عقد رسمي شرعي قانوني تترتب عليه حقوق هو أشبه شيء بالزواج، بل هو الزواج الخاص بالإماء. ورأينا أن بعض الصحابة كان يسميه زواجا. وفي الآثار والحقوق المترتبة على هذا العقد هو خير حتى من بعض أنواع الزواج الموجودة اليوم كزواج المسيار. الحقوق المترتبة على عقد التسري هي أعظم وأفضل من الحقوق المترتبة على مثل هذا الزواج، فهو عقد شرع لمصلحة الإماء، شرع خصيصا لهن، وحكمه في الإسلام الأصل في حكمه أنه مباح، وأن السنة أن لا تفعله، أن تعتق هذه الأمة وتتزوجها أو أن تزوجها لشخص آخر، وأن الإسلام لم يبح وطأ غير المسلمات من الإماء، على الرأي الراجح أن هذا الوطأ خاص بالمسلمات تمييزا لهن عن غيرهن، وأن هذه العلاقة لا تقوم على أساس الإكراه بل بالتوافق بين الطرفين. وللأمة أمام رغبة سيدها بالتسري بها 4 خيارات: إما أن توافق وترضى فتكون سرية وأهلا له،
وإما أن ترفض وتبقى على حالها، وإما أن ترفض وتطلب المكاتبة ويجب تلبية طلبها، وإما أن ترفض وتطلب التزويج ويجب كذلك تزويجها، وأن هذه العلاقة وإن قامت على الموافقة بين الطرفين فإنها لا يجوز ولا يصح أن تقوم على مجرد الاستمتاع المؤقت، بل يجب أن يتخذ منها أهلا ويبني بها بيتا تكون هي سيدة هذا البيت، ولا يبقى له من حقوق عليها إلا كما له من حقوق على زوجته، لا تباع ولا تشترى، وأن لها الحق في التحصين والإعفاف حتى تلك الأمة التي لم يسبق له أن يطأها، فإن لها حقا في هذا الباب عليه أن يؤديه أو أن يعتقها أو يبيعها لمن يعطيها هذا الحق. فهذه هي التفاصيل الرئيسة لطبيعة العلاقة بين الرجل والأمة في الإسلام، وأنها حقا من محاسن هذا الدين وليست من مطاعنه، وإن صورها الذين يكرهون الطهر والنقاء بغير ذلك. لكن بيان هذا الحسن في هذا التشريع ليس دعوة لتكراره مرة أخرى، لكنه حسن في سياقه التاريخي الذي شرع فيه. أما عولة الاسترقاق والسبي مرة ثانية فمما لا يجيزه الإسلام، كما سنبين ذلك في موضعه من هذه السلسلة إن شاء الله تعالى. ولنشرع ابتداء من الحلقة القادمة بتوفيق الله تعالى وتيسيره ببيان مشروع الإسلام لإنهاء الرق. والسلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. في الدين صلاة وصيام وكذلك فرح وسرور، والمتدين من تلقاه مبتسما حلوا كالنور، يسعى ليعمر دنياه وهو رقيق الطبع صبور. الإسلام سلام فينا يزرع فينا حب الناس، الإسلام سفينة حب يدفعها أجمل إحساس. ما أحلى الدنيا لو عشنا وجعلنا الإسلام أساس. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. لا تحسب أن الدين بعيد عن حب وحياة، وبهجرك للدين ستحيا تعشق ما قلبك يهوى، أو أن الأيام ستحلو وترى الدنيا شط نجاة. دينك بحر من آمال شط لجميل الأحلام، ليس الدين كما تخشاه ذا ممنوع ذاك حرام، فالإسلام جميل حقا هذا ليس هو الإسلام. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر، فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر. كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق
يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر، كل أوامره تهدينا وتنادينا للخير، ينهانا عن كل طريق يأخذنا نحو الشر. فالله رحيم وحليم يدعو دوما للبر.